أرض حرمتها أمريكا على العالم ل100 عام، أرض لا تشرق عليها الشمس نهائيا، أرض تعلمنا أنها مغطاة بالجليد، لكنها حقيقة تغلي بحروب سرية وصراعات قد تنفجر في أي لحظة. حقائق كثيرة وأسرار أكثر نكشفها لكم عن أراكتيك، أرض الأسرار والأطماع والغموض. على مدار 100 عام وصفت قارة أراكتيكا العظيمة أو ما تسمى اليوم بالقطب الشمالي بأنها بقعة من الأرض تغطيها الثلوج، وإذا ما بحثنا قليلا عنها نجد أنفسنا تائهين بين 3 تعريفات لها: الحكومي والجيولوجي والتعليمي. فحكومات الدول المحيطة بأرض أراكتيك، وهي أمريكا وروسيا وكندا والدنمارك والنرويج وفنلندا وآيسلند والسويد، تحدثت عن أن هذه القارة العظيمة أرض صالحة للعيش، تغطي الثلوج جزءا منها بينما تغطي الأعشاب الجزء الآخر. وقد دعت هذه الدول في مؤتمر لها إلى الاستفادة من ثروات هذه المنطقة من معادن وغيرها. أما التعريف التعليمي لهذه القارة فقد أخبرنا بأنها مجرد قطعة من الأرض تكسوها الثلوج، لا حياة فيها ولا فائدة منها. وإذا ما نظرنا لخرائط جوجل نجد أنها جعلت هذه القارة بقعة داكنة من الماء في محاولة لإخفائها تماما. فلماذا كل هذا الغموض والتناقض حول هذه الأرض؟ عام 2019 تصدر اسم الرئيس الأمريكي السابق دونالد ترامب عناوين الصحف الدولية بعد أن خرج للعلن ليعلن اهتمامه بشراء جزيرة جرينلاند، وهي أكبر جزيرة بالعالم وتقع على حافة المحيط المتجمد الشمالي. آنذاك تعرض ترامب لسخرية كبيرة بسبب الخطأ الدبلوماسي الذي وقع فيه، لكن تصريحه هذا حرك تساؤلات كبيرة حول تلك المنطقة، كان أبرزها: لماذا هذا الاهتمام بتلك البقعة البعيدة المغطاة بالثلوج؟ وليست أمريكا وحدها، فجميع الدول المجاورة لتلك المنطقة تجري بينها حرب باردة جديدة حول هذه الأرض، وتعد روسيا وأمريكا قطبين أساسيين في هذه الحروب. وطبعا السر يكمن في الثروات التي يمتلكها القطب الشمالي، إذ ثبت أنه يحتوي احتياطيات ضخمة من النفط والغاز، ويحتوي البحر الممتد تحت القطب الشمالي ثروة من النفط تقدر ب90 مليار برميل، وهو ما يعادل 30% من احتياطات النفط المكتشفة بالعالم، إضافة إلى 30% من احتياطات الغاز في العالم. وفي البحث عن هذه الثروات ثبت أن هذه الدول اكتشفت الثروات التي تحتويها هذه المنطقة منذ أكثر من 100 عام، لكن لم تكن هناك وسائل متاحة لاستخراجها والاستفادة منها. وكانت تلك الدول المجاورة لأراكتيك، أو كما هي معروفة الآن بالقطب الشمالي، قد وقعت معاهدة تحت اسم اتفاقية الأمم المتحدة لقانون البحار، وذلك لتوزيع النفوذ في تلك المنطقة وحظر أي تحرك فردي فيها. ومن المناطق المتنازع عليها هناك سلسلة جبال لومونوسوف، وهي عبارة عن تلال جيولوجية ضخمة تتموضع في أعماق البحار وتمتد عبر المحيط المتجمد الشمالي، وتمتلك ثروة معدنية ضخمة. تاريخ القطب الشمالي. القطب الشمالي المعروف باسم آرتيك لم يكن مجرد امتداد جليدي بلا حياة، وقد عبرت عدة خرائط عن هذا المكان، كان أشهرها خريطة ميركاتور عام 1595، والتي تعد أول الخرائط التي وصفت القطب الشمالي. رسم هذه الخريطة الرسام الفلامنكي ماركاتور، أشار فيها إلى المسار الكامل للمياه عبر الجزء العلوي من أمريكا الشمالية، وأظهرت صخرة مغناطيسية هائلة تحيط بها 4 جزر في القطب الشمالي. وعام 1599 ظهرت خريطة بارنتس التي رسمها الملاح الهولندي ويليام بارنتس، مظهرا الجزيرة سبيتسبيرجين، وهي الجزيرة الرئيسية في أرخبيل سفالبارد النرويجي، وأطلق على الجزيرة القطبية الشمالية اسم الأرض الجديدة. وفي عام 1636 لم تعد الخرائط المحدثة للمنطقة تحوي مناطق ماركاتور ال4 والدوامة المركزية،
بل رسمها المستكشفون على أنها قطعة أرض كبيرة محاطة بجزر أصغر. عام 1680 ظهرت خريطة بيت، إذ نشرت هذه الخريطة في الأطلس الإنجليزي بواسطة موسى بيت. كذلك تظهر هذه الخارطة تفاصيل أكثر عن شمال كندا لم تظهرها الخريطتان السابقتان، وكل شيء غرب خليج بافن وخليج هيدسون كان غير معروف للمستكشفين. كما ركزت الخريطة على وجود ثقافة صيد الحيتان في تلك المنطقة، لتظهر بعد ذلك خريطة شيرير عام 1702 لصاحبها هاري شيرير الألماني، وكانت مختلفة تماما، حيث احتوت على مناطق مزدحمة ومزخرفة ومليئة بمناظر الصيد وصيد الحيتان وسوق لابلاند. خرائط كثيرة أخرى أظهرت القطب الشمالي، ورغم كثرتها إلا أن هذه المنطقة بقيت غامضة، لا يعرف عنها الكثير أو لا ينشر عنها الكثير. ولم يكن ذلك مجرد مصادفة، بل هو تكتيك من الدول الكبرى. أما بالنسبة لتاريخ الوصول الأول إلى تلك المنطقة، فتشير السجلات التاريخية إلى أن الجنس البشري استكشف النهايات الشمالية منذ 325 قبل الميلاد. كما يعتقد الباحثون أن المحاولات الأولى لاستكشاف الدائرة القطبية تعود إلى عصر اليونان القديمة والبحار بيثياس، أحد المعاصرين لأرسطو والإسكندر الأكبر، حيث أبحر إلى أرض ثولا الغامضة في أقصى الشمال. وبعد رحلة استمرت 7 أيام من الإبحار، وصل إلى أرض على حافة بحر متجمد وصفها بأنها مجوفة. كانت تلك هي أرض القطب الشمالي. روبس نيغرا، سر أسرار الشمال. روبس نيغرا أو جبل موميرو العظيم صخرة سوداء تقع في مركز القطب الشمالي. لفترة طويلة كان كثيرون يعتقدون أنها مجرد أسطورة من أساطير آسيا الوسطى، حتى ظهرت تلك الصخرة في خرائط القرون الوسطى، إذ وصفها الجغرافي جيراردوس بأنها صخرة مغناطيسية عظيمة ذات تأثير كبير، وهي السبب في توجه جميع البوصلات إلى الشمال. وبالفعل فجميع الخرائط أظهرت جبلا كبيرا وضخما وسط 4 جزر و4 أنهار عظيمة، عرف باسم جبل موميرو العظيم، والذي نظرا للقوة المغناطيسية التي يحتويها فإن الملاحة الجوية والبحرية غير ممكنة فوقه، المعلومة التي أكدها الطيار والأدميرال الأمريكي ريتشارد بيرد عام 1926. ومنذ ذلك الوقت تعد تلك المنطقة من المناطق العسكرية السرية، ولا تظهره أي خريطة. نعم، إنه تاريخ غامض، تختفي تحت ثلوجه صراعات كبيرة تكاد تنفجر في أي لحظة، خاصة مع أزمة الطاقة العالمية التي تعاني منها دول العالم الكبرى حاليا في ظل الحرب الروسية الأوكرانية والصراعات على التحكم بموارد النفط والغاز العالمية.